حياكم الله مشاهدينا في صباح الخير يا كويت من جديد، ولقاء مميز لأن عندنا ضيف مميز وأيضا ضيف آخر مميز. مثل ما أنتم عارفين هناك العديد من الهوايات اليوم الممتعة اللي كل الناس قاعد يشتغلون على تطويرها بشكل دايم ومستمر، وهذا أكيد اللي يعكسته جهود الفريق الكويتي للطيران الحر فئة المكاو في تربيته واهتمامه بطيور المكاو. اكيد ضيف مميز الصراحه، وحلو ان احنا يكون عندنا ضيوف من هالنوعيه. ولما نتكلم اكثر عن طيور المكاو ومربيها في الكويت، يسعدنا يكون ويانا الاستاذ اسامه مندني رئيس الفريق الكويتي للطيران الحر طبعا فئه المكاو. صباح الخير. صباح حياك النور. الله معنا. الله يعطيكم العافيه وشكرا على المقدمه الجميله. للامانه انتم المتميزين وانا سعيد ان اكون بينكم. حياك الله معنا، واحنا اللي اكيد يسعدنا تكون عندنا لقاءات مميزه خصوصا اللي بنقول الصبح يعني. بس ما رحبتي بضيفنا الثاني، توقعت ترحبين بفينيسيا. لا طوتك تكلمها. ما تقعد شو اسمه، راح نحط لها مايك. راح تكون مرتبكه. نعم صحيح. مثل ما انتم شايفين مشاهدينا، يمكن عندنا هذا الطير الجميل وهو طير من فئه المكاو، وهو احد طيور الفريق الكويتي للطيران الحر. عدل. فودنا نتكلم في البدايه عن فكره تاسيس الفريق الكويتي للطيران الحر وعن هذا الطير الجميل. بدايه نصبح على الجميع في الخير ونقول لهم حياكم الله. اخوكم اسامه مندني رئيس الفريق الكويتي للطيران الحر. طبعا من مسمانا الفريق الكويتي للطيران الحر متعلق في الطيران الحر لفئه المكاو. نعم. تبارك الرحمن كثير من الانشطه، كثير من الفعاليات الفريق قام فيها سواء على مستوى الكويت او حتى على مستوى الخليج، متعلقه سواء بالطيور او في الخدمه المجتمعيه. يعني الفريق قدم كثير من الانشطه على مستوى الفعاليات مع الجمهور، فعاليات للطيران الحر لفئه المكاو. بالاضافه ان الفريق نظم حمله تطوعيه تحت مسمى نبيها نظيفه. نظفنا فيها شواطئ الكويت، هذه كانت في الشتويه اللي طافت. نعم. بالإضافة إلى آخر مشاركات الفريق كانت على مستوى الخليج، كانت مشاركة في مملكة البحرين قبل تقريبا شهر. نعم. كان في ملتقى للفرق الخليجية هواة الطيران الحر من المملكة العربية السعودية، من البحرين، من الإمارات، من عمان، واحنا كنا نمثل هواة الطيران الحر في الكويت. نعم ما شاء الله عليكم استاذ، يعني لك ما شاء الله خبره في هذا المجال اكثر، تدرب ناس، ممكن حتى مساعة اقنعتني. يعني انا اقول لك مالي خبره مع الطيور، لكنك اقنعتني بكلامك واللي شفته عندك، يعني شيء جدا جدا جميل ومنظم، وينم عن خبره الصراحه وممارسه جيده، وخصوصا لما نتكلم عن هالنوعيه المكاو. فهذا السؤال يجرني يعني حق هالفكره هذه، ايش معنى المكاو؟ وقلت لي يعني قبل الهوا ان في لهم مميزات مختلفة، فيا ريت شوية نتكلم عن هذه النوعية من الطيور وثقته أيضا السادة المشاهدين. ما ادري، نقول الناس فيما يعشقون مذاهبه. احنا يعني اتكلم عن نفسي امانه، انا هذه الفئه من الطيور وايد اعشقها يعني واحبها. نعم. ولي ارتباطي الخاص فيها. خلينا نقول من الطفولة لليوم مرت علي كثير من الهوايات، وربيت كثير من الطيور، تعاملت مع مجموعة منوعة وكبيرة سواء على مستوى الطيور المغردة، الطيور الداجنة، الأمور هذه، وكثير من أنواع الطيور الناطقة. تعالي وكثير من أنواع الطيور الناطقة، إلى أن رسيت على موضوع فئة المكاو هذه. خلال السنوات الأخيرة، خلينا نقول الثلاث أربع سنين الأخيرة، اتجهت لمسألة الطيران الحر، ومن خلال الطيران الحر زاد ارتباطي بهذه الفئة، فئة المكاو. ليش؟ شنو اللي اكتشفته؟ مو هذا اللي راح يرجعني على سؤالك الأولاني. أولا فئة المكاو خلينا نسميها من أكثر الطيور الارتباط العاطفي في مربيها. نعم. نوعية الطيران اللي احنا قاعد نمارسه كل يوم، احنا قاعد نطير في منطقة، كل يوم نطير في موقع. الطير مو ثابت، فالطير يحتاج قوة علاقة وعلاقة حقيقية ما بينه وما بين المربي ماله، للوصول إلى المربي ماله وتفادي الصعوبات خلينا نسميها المعوقات اللي تواجهه. هذه مسألة رقم اثنين، كبر حجم هذا المكاو يعطيني القدرة لمتابعة الطير بالمسافات البعيدة اللي يقطعها، يعني يكون واضح بالنسبة لي أثناء الطيران. هذه مسألة. مسألة رقم ثلاثة، هذه الأنواع من الطيور، أتكلم عن نفسي في قضية المكس والمزج ما بين أصنافها
كأصول نقدر نطلع طيور مهجنة من فئة المكاو. وألوان مختلفة أكيد. أعشق هذا المجال. أحسنت في قضية الأنواع المختلفة والألوان المختلفة كتداخل فصائل، فكلها خلتني أتجه لها الاتجاه هذا. نعم. هذا اللقاء بالغادة. احنا مستمتعين بس بمشاهده هذا حبيبي على راسي الطير الجميل، وبالفعل يعني مجرد النظر اليه اليوم الواحد يستانس، فما بالك باللي يربيه ويوكله. ها واتوقع يعني كلهم انت عاسهم عدل معظمهم او والله شوف احنا اذا نبي نعرج على موضوع الطيران الحر، احنا دائما نسعى للوصول الى اقوى علاقه بينك وبين الطير، وافضل مرحله تقدر تكون هذه العلاقه القويه انك تاخذ الطير صغير عمر، فبحيث ان تتكون العلاقه من الصغر ما بين المربي وما بين الطير، فتكون العلاقه وايد قويه. ما تكون تربيته بعمر صغير يعني صعبه. احنا قاعدين نشوف الحين لقطات، اعتقد هني الطريقه اللي توكلهم فيها. هذا الطير اللي قاعد تشوفونه حاليا هذا طير عمره تقريبا 7 شهور، لو تلاحظون حتى مساله الريش مالته بادي في مرحله تبديل الريش، يشلع. هو صغير يعتبر الحين. اي هذا صغير، بعدها تقريبا 6 إلى 7 شهور عمره. هذه المرحله في العمر مرحله جدا مهمه، انك تحافظ على الطير في خلينا نسميها افضل انواع التنوع الغذائي انك تقدم له اياها، بحيث ان الطير يبني بجسم البنيان الصحيح والبيئه يعني. احسنتي مثل ما قلتي، درجه الحراره لازم تكون محافظين عليها، تكون بمستوى معين ما يتعدى درجه معينه او ما ينزل عن درجه معينه، بحيث انك تحافظ على خلينا نسميها صحتها وتكون صحه سليمه 100%. هذه مساله ثانيه، حتى مساله بنيان العلاقه في هذا العمر وايد اسهل من اني ابني علاقه مع طير يكون قاطع شوط وباني علاقه مع غيري. سؤال، هذا عندك بالبيت؟ اي هذا عندي في البيت. حاط لهم باب زجاجي ومحميه كذي ها لهم؟ اي لا بعد لازم ادلعهم. اي لازم، ما شاء الله عندك وايد انواع يعني. الحين المشاهدين يشوفون يقولون بنروح بنشوف. ها اي حياهم الله، بالعكس للمعلومه انا دائما استقبل اسميها ضيوفنا في البيت عندي، حتى مو لنقل معلومه ولا هذا، لمجرد انه يبي حاضر يصور. كثير من الناس يعني يتواصلون معي يدقون علي، ابو محمد يعطيك العافيه حياكم الله، والله بني بعيالنا يبون يشوفون الطيور، يبون يصورون مع الطيور، يبون يلعبون مع الطيور. انا عندي سؤال، امري شلون تقنع الناس اليوم بتربيه طيور المكاو؟ وقلت لي يعني ان في بعض الاشخاص يكونون مو متقبلين او مو فاهمين الفكره ويحسون بصعوبه كبيره ان انا شلون بربي هذا الطير وحجمه كبير مثلا، شلون اتعامل معه؟ في لك طريقه بالتدريب لاي شخص؟ المساله بالمختصر يعني، وانا دائما احب اني اوجه هذه الرساله بهالطريقه، بحيث ان الواحد ما يحس ان الموضوع اوفر، وبنفس الوقت ما يستسهل الموضوع. احنا قاعد نتعامل مع روح، بس طبعاً اطالع نفسي بالمرايه اقول هل انا على قدر المسؤوليه هذه؟ اقدر اوفر له البيئه الكريمه، عفوا الحياه الكريمه، اقدر اوفر له البيئه المناسبه، التغذيه المناسبه، عندي معلومات في سلبيه هذا الطير وايجابياته، سواء على المستوى السلوكي، سواء على المستوى الصحي، سواء يعني كثير من الناس يتجه حق تربيه الطيور، وبعدين للاسف نكتشف انه في حاله صحيه مثلا ما يقدر يتعامل مع طير، حساسيه، ربو، وتفر من المشاكل. كثير من الناس يتجه حق الطير انه والله ابي اشتري الطير هذا عجبني لونه، ياخذه تكتشف انه سلوكيا ما يتناسب معاه. مو بس شكله ولونه، شلون بالتعامل معاه اصلا. قد يكون سلوكيا ما يتناسب معاه، ما تقدر انت تلبي احتياجاته السلوكيه، تفريغ طاقته، اللعب معاه والامور هذه. اكو بعض الطيور مثل فئه المكاو الان. المكاو الله سبحانه وتعالى خالقه التون ماله عالي. اذا ما عندي المساحه الكافيه اني اقدر اضيع هذا الصوت او اشتت هذا الصوت والازعاج، يعني مثال يجيني والله انا ساكن بشقه عندي غرفتين وصاله، من الحين لا تاخذ مكاو، يسبب لك ازعاج رسمي، انت ما راح تنام اذا ما عندك المكان المخصص له. صحيح. فدائما احنا نقول تبي تتجه حق طير، ابحث اولا شنو سلوكيات هذا الطير وشنو امكانياتك لتوفير حياه كريمه لهذا الطير، وتوكل على الله اخذ. نعم صحيح. ودي اذكر ايضا معلومه عامه للمشاهدين على ان الببغاوات يعني فئات او فصائل متعدده، والمكاو اعتقد هو برازيلي عدل من البرازيل، موطنه الاصلي. الان اغلب المكاوات تنطلق من امريكا الجنوبيه. مثل ما تفضلت احنا عندنا ما شاء الله من انواع الطيور الناطقه، اسماء يمكن ما تحضرني ولا اعرفها، ممكن الى اليوم ممكن مو مره علي، واكو الاسماء الشائعه واللي دارجه.
وايضا اكو طيور ناطقه مستوطنه عندنا هني بالكويت، يمكن اكيد مرت طيور عليك. ناطقه بالكويت؟ اي مثل البيب متو الخضراء إيه. هذه. إيه. صح هذه من فئه الطيور إيه. الناطقه. إيه. لو تروحين مثلا عبدلي ولا الوفره ولا بالمزارع راح تشوفون مستوطنين عندنا وينتجون ويعيشون والامور هذه. فكثير تبارك الرحمن من الطيور الناطقه. الشيء بشيء يذكر، هذا المكاو دائما الناس يقول قاعد شنو؟ يمكن الجو بارد، ترى جو بارد عليها اقول صح؟ لك هذا المكاو دائما الناس يقولون ان، او المعلومه الشائعه عنه انه قليل الكلام، يتكلم كلمتين ثلاث اربع، وانا دائما اقول لك هذا الكلام غير صحيح. المكاو مثل اقوى انواع الطيور الناطقه، عنده القدره في حفظ الجمل، عنده طلاقه بالكلام. اللي يدخلون في اكاونتي يقدرون يشوفون حتى الفيديوهات، انا ننزل فيديوهات حق المكاو حافظين آيات قرآنية، يأذن، يقيم، ما شاء الله. يغني، يعني ما شاء الله عنده القدرة في حفظ الجمل. هو التدريب لازم يكون أحسنت، متواصل هو كله يعني. راجع حق مسألة التدريب وكيفية اهتمام المربي هذا وقدرته على الوصول حق أكبر قدر من التعاطي ما بينه وما بين طيره، بحيث أنه يقدر يقدم هذا الطير ما هو مخزون داخله في حفظ الكلام والامور هذه. في نقطة ودي اتكلم عنها، ذكرت حضرتك انه اذا الشخص عنده الرغبة انه هو يربي هذا الطير او مثلا يعتني فيه، خلينا نقول انه هو الشخص عنده هذه الرغبة، لكن الاجواء اللي يعيش فيها، الاجواء الاستوائيه هذه، شلون انا اوفر له طبيعه الجو داخل البيت علشان يقدر يعيش معنا؟ فودي نتكلم بهالموضوع هذا. انت داخل عندك ما شاء الله بالبيت، يعني وريتنا قبل الهواء، شفت انا لقطات عندك كثيره في طبيعه حتى توفير الاغذيه والاجواء، فاكيد هي تقدر تعيش. لكن عند ناس ثانيه شلون مع التكييف، هذه الامور طبعا الثانيه. احنا اول شيء نقول الحمد لله ألف مرة ان الله خلقنا في هذا الزمن. احنا لو مخلوقين قبل 200 300 سنه ماكو تكييف، ماكو كهرباء، ماكو دنيا، كان وايد احنا كبشر راح نتاذى. طبعا اكيد. نفس الشيء بالنسبه حق الطيور احنا قاعد نهيئ لها البيئه المناسبه اللي تتناسب مع حياتها الطبيعيه في بيئتها، سواء على مستوى درجه الحراره، سواء على مستوى نسبه الرطوبه، سواء على مستوى التنوع الغذائي، سواء قدر المستطاع احنا قاعد نوصل الى اقرب مرحله ان نقدر نخلي الطير يعيش بنفس الاجواء اللي عايش فيها في بيئته الطبيعيه. الان هل نصل الى 100%؟ قطعا لا. طبعا اكيد. هذا من المسلمات، ولكن الاقرب فالاقرب احنا نقول. الان احنا في المحميات مالتنا قاعد نهيئ هذه الاجواء. درجه الحراره في الصيف مثلا احنا قاعد نتفاداها في موضوع التكييف. درجه البروده في الشتاء احنا قاعد نتفاداها في موضوع التدفئه والدفايات اللي شغاله والامور هذه. أقلمت الطيور مع على قولتهم دورة الحياة، شيئا فشيئا نقدر نوصل لمرحلة أن الطير يقدر يستقر نوعا ما. ولكن بين قوسين مو كل طير، يعني احنا لما نجيب طير مثلا من بلده ودايركت ابي احطه في السنترال البارد، طبيعي راح ادخل بمشاكل جهاز هضمي، طبيعي راح ادخل بمشاكل جهاز تنفسي، طبيعي قد ادخل في ردة فعل من الطير بعض المرات، حتى في موضوع نوعية الغذاء اللي قاعد ياكلها. فلا بد اني اراعي ان ما ادخله في برودة عالية مرة واحدة، ما ادخله في الامور هذه. وهم الشيء بشيء يذكر، وانت قاعد تسولفين امانة جت هذه الجزئية في مخي حاليا لازم نذكرها الامانة. اللي هي كثير من الناس ينقلون طيورهم فترة الصيف، يبي يطلع من بيت لبيت، يبي يودي بيت ابوه، بيت عمه، بيت خاله، كذا، ابي انقله بوديه المكان الفلاني. درجة الحرارة في بيوتنا احنا في الغالب الاعم 20 19 22 بالرينج هذا. درجة الحرارة برا الكويت تبارك الرحمن 50 52 53. داخل السيارة لما تكون سيارة مسكرة بعد قد تكون الحرارة اعلى. القاب اللي راح يصير تقريبا 30 درجة، ترى اكو احتمال كبير ان الطير يدخل في مرحلة موت. القاب العالي هذا 30 درجة احتمال يموت الطير. اكيد طبعا الواحد يعني قبل لا يقتني هذا الطير يكون عارف ودارس وفاهم كل شيء. قبل لا تطلع الطير هذا تحتاج انك اقل تشغل السيارة تبطل تكييف عشان ينتقل من مكان لمكان. عشان درجة الحرارة لما ينتقل من مكان لمكان ما يعيش الصدمة الحرارية هذه، والله لا يقول انه يتاثر او انه لا سمح الله تفقده ولا يمرض ولا الامور هذه. فهذه ملاحظة او نصيحة نوجهها حق اللي قاعد يتابعونا الحين. اهتموا اثناء نقل الطير من مكان الى مكان
في قضيه اقلمه الحراره او تبريد السياره قبل لا تنقلونه. اسامه قبل أن نختم معاك، انا الحين متاكد ان وايد مشاهدين قاعد يشوفونا ويشوفون الطير معاك ويقولون مثلا حق مثلا بعض الابناء يقولون حق اهاليهم نبي والله مثل هالطير، يبون لنا واحد خلينا نلعب فيه بالبيت او نستانس عليه او انه يسولف يقول لنا شيء، صح؟ متاكد هذه ردة فعل بتكون موجوده. صح. فاليوم شنو تقول حق اي شخص ناوي يشتري مثل هذا الطير او انه يقتنيه ويحطه بالبيت؟ هل تنصحه ولا تقول له لا تحطه وهذا يحتاج الى عنايه خاصه؟ والله انصح نفسي وانصح الجميع. المساله بالملخص نفس ما قلنا هي مسؤوليه. صحيح. هل انت على قدر هذه المسؤوليه؟ انك تتصدى لمسؤوليه طير، تتصدى لمسؤوليه روح. اذا عندك هذه القدره توكل على الله. لما اتكلم مسؤوليه ترى بس مو قاعد اتكلم انك توكله وتشربه وتنومه. طبعا لا. اكيد. اليوم انا مثال متجه حق موضوع الطيران الحر. طبيعيا لازم افهم ان انا بالاسبوع 5 ايام عندي ساعه ونص ساعتين برا بيتي. فمبرمج اهلي مبرمج عيالي ان التايم هذا انا مخصصه حق طيوري، راح اكون برا، اما في البر اما بايفنت اما بحديقه اما بواجهه اما بكذا، قاعد اطير وقاعد امارس الهوايه مالتي. بنفس الوقت الطير هذا اذا دخل في مرحله الطيران الحر سلوكيا راح يتغير وضعه والامور هذه، فاحتاج اني ابرمج بيتي على هالمساله. ابي ادخل في التربيه في الانتاج في الطيران في دائما اقول انه مخصص وقت، مجهز مكان، محضر الاقفاص، محضر تغذيه، ملم في بعض المعلومات واتوكل على الله ادخل. اكيد، وخصوصا ان الشخص اذا يبي يربي هالنوعيه من الطيور ممكن يكون في دورات، وحضرتك اكيد تقدم هذه الدورات ممكن للاطفال او حتى للاشخاص الكبار بالعنايه فيهم وطريقه تربيتهم. احنا شاكرين لك استاذ اسامه مندني رئيس الفريق الكويتي للطيران الحر فئه المكاو، شكرا لك على حضورك معنا في صباح الخير. سعيد جدا بتواجدي معاكم، وان شاء الله نكون كفينا ووفينا مع المتابعين، وان شاء الله القادم اجمل ونكون معكم في لقاء ثاني. شكرا، يعطيك العافيه. الله، شكرا لك وشكرا لفينيسيا عدل اسمها؟ فينيسيا عدل. فينيسيا، هذا الطير الجميل اللي كان معنا في هذه الحلقه وهو احد طيور فئه المكاو. قواكم الله، وان شاء الله نشوف فريقكم يكبر ونشوف يعني ان شاء الله لكم انشطه خصوصا في موسم الشتاء ان شاء الله. ها؟ اكيد ان شاء الله نتشرف فيكم، ان شاء الله ندعوكم حق فعالياتنا. ان شاء الله. ان شاء الله. نعم. فقرة ياسي والتوحد فقرة مهتمة باضطراب طيف التوحد وتقدم نصائح وإرشادات لأولياء الأمور والمهتمين في هذا المجال. خلينا نشوفها معكم.